رح تتصوري مع شجرة الكريسماس؟ أعوذ بالله، أنا لا أتشبه بالكفار. وين رح تقضي العطلة؟ صدقوني ما كنت بدي اطلع بهالفيديو ولا اعمل فيديو، لانه هول اطفال ما بيعرفوا. هول اطفال خبرنا الرب يسوع المسيح: دعوا الاطفال الاولاد ياتون الي ولا تمنعوهم لان مثل هؤلاء ملكوت السماوات. الرب يسوع المسيح مخبرنا عنهم، ما بيعرفوا شيء. بس الناس اللي عم تزرع الحقد واللئم والكراهية بقلوبهم، هول الناس رح يجي يوم يتحاسبوا على كل كلمة عم بيعملوها، على كل كراهية والحقد يلي عم بيزرعوا بقلوب هول الأطفال. بحب خبركن انه هول الأطفال ما حدا يلومهم، ما حدا يعتب عليهم، لأنهم ما بيعرفوا. اليوم شو بيعلموهم بيحكوا، لو بيعرفوا هن صدقوني ما فيهم يحكوا، لأنه جواتهم في محبة يا الرب يسوع المسيح. صدقوني ما تخلوا الناس يبتعدوا عن يسوع المسيح، بالعكس خلوهم يقربوا عليهم، خلوهم هول الأطفال يكونوا قريبين من الرب يسوع المسيح، لحتى بعد ما يكبروا ينالوا الخلاص والحياة الأبدية. مش مهم شو حكوا، مش مهم ليه حكوا، المهم في اضطهاد للمسيحيين لحتى عم بيزرعوهم بقلوب هول الأطفال. ما تتع... ما يعني ما تلوموهم هول الأطفال، صدقوني يا جماعة، بالعكس نصلي للجميع كرمال الرب يسوع المسيح يفتح عقولهم وقلوبهم ليلاقوا الخلاص، ليلاقوا نور المسيح بوجوههم وبقلوبهم. وكل شخص عم يعمل هيدا الشيء رح يجي يوم ويتحاسب على كل كلمة. بحبكن كتير، إن شاء الله ما تشوفوا غير كل الخير بحياتكن. وبس، باسم الآب والابن روح القدس إله واحد آمين. بحبكن.